السلام عليكم. alors مرحبا بكم encore une fois معنا في la chaîne ديال la cuisine. alors aujourd'hui بغينا نبدلو شويه. alors ce qu'on va faire aujourd'hui c'est de l'accompagnement, c'est-à-dire des fois تنوجدو un plat, d'accord, وما تلقاوش شنو نحطو معاه، يعني دي سالاد دي بتي تروك هكا اون اكومبانيومون ما تلقاوش. aujourd'hui je vais vous présenter deux vidéos. واحدة الأولى هي اللي تشوفوا دابا لي زانغريديون ديال هذا devant vous، وواحدة أخرى غادي نبريزونتيها tout à l'heure. alors là شنو عندنا؟ خدينا دي زوليف نوار، درنا دي نويطناهم، سيتادير حيدنا ليهم العظيمات ديالهم، داكوغ. غنستعملوهم هما اللي غنديرهم اكومبانيمون. دابا درتي اون بيتيت كونتيتي باش نوريكم. الوغ عندنا الزيتون، قزبر حبوب مطحون، كمون، ابزار، سكنجبير، الربيع مقطع، انا تنخليه كبير شويه لان تيعجبني يكون باين. الخل بيض، يمكن لكم تستعملوا الخل عادي، زيت العود، الثومه. الوغ كاين دي جون اللي ما تيقدوش على مذاق الثومه محكوكه، تتكون مجهده عليهم. Je vous conseille de bien sûr d'utiliser l'ail semoule، هذه اللاي داك اللي ميبسه ومطحونه، داكور، et du sel. ça marche. alors غادي نبداو، غادي نديرو شويه سيدي ديال القزبر حبوب، ياك، غادي نديرو كمون، القياس اللي بغيتو في هذا الشيء، كل واحد على حسب داكشي اللي تيبغي. سكنجبير، اوكي، حيدو علينا. alors الربيع، vous allez voir que c'est un petit peu original par rapport التريتمون اللي تنديرو في الدار عادة. alors غادي نشد الثومه، تندير القياس، هادو كلهم دي زانغريديون تدير القياس اللي انت تعجبك في الماكله. دونك اللي تيبغي الثومه بزاف اولا اللي مولف الثومه خضر يقد يديرها هكا ويحطها هنايا. سينون بور لي زوتر يوتيليزيو هادي سمون ما تتبانش، وعندها نفس المنافع ديال الثومه العاديه. شويه ديال الخل، داكور. اي دابا غادي نبداو. الوغ كومون سا سو ترافاي، وهنا فين كاين زعما لوريجيناليتي دو لا شوز، سي نديرو شويه، نبداو بشويه الزيت، داكور، اي غادي نبداو. الوغ اون برون ان فيغ بحال تيكون ديال اتاي، يكون قاصح، فهمتيني، باش ميتهرس ليناش يدينا. اي اون كومونس، تنبقاو نخدموه بحال هكا، تنعركوه، فهمتيني، بيدينا. كاين ناس، كاين اللي تيطحنوهم تتجي بحال اون باتي، داكور، مي انا جو لا بريفير كوم سا، وتتجي مزيان احسن. وتنبقاو نخدموه بحال هكا حتى تنساليوه بحال هكا، ونبقاو نخدموه بحال هكا، ونضربوه، داكوغ. نزيدو من بعد شويه ديال الملحه، كوم سا. الوغ اي اون كونتيني ا لو ترافايي بهاد الطريقه. هانتوما تتشوفوا سي توجور اون كور، ها هو بدا تيتعرك شويه وتيتخلطوا لي زانغريديون، هذا هو لافونتاج ديالو، داكور. تنبقاو ما سنبخون با بوكو دو طون. الوغ كوم جي دي تو تالور، بزاف الناس تيبغيو يطحنوه، سي بيان كوم باتي، وهكا هو مزيان تيجي كوم اكومبانيمون، او يو باش تحط الزيتون بحال هكاك صحيح. سا بو بيرمي دو فير ان بتي بو اون فا دير، تتفاريي ان بتي بو لي تروك اللي محطوطين فوق الطبله للناس، داكور. et c'est très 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 bon. alors on continue comme ça pour traiter la chose. alors عاوتاني encore une chose، دابا دي فوا في عاود الخلط يمكن لكم ديروا الحامض مرقد، تشدوا الطرف ديال الحامض مرقد وديروه معاه وتبقاو تعركوه بحال هكا، وتتستمر هاد العمليه حتى تيولي كله طريفات صغيورين فرتت. اون فا لو فوار انصومبل. وفي النهايه ها هو كوم فو فويي، لا جو لي ديجا ديبوزي في لو طبسي ديالو، داكور. كوم فو فويي ها هو تبارك الله، ها هو vous le mettez في دي بتيت assiettes comme ça ou vous les distribuez في لا طابل. donc comme vous voyez c'est vraiment bon. تبارك الله، عامر نوتريسيون، راه زيت العود، فيه الربيع، فيه الثومه،
فيه عطريه مزيانه سورتو في هاد لا بيريود هادي الثومه مزيانه vous pouvez la prendre هي والhuile d'olive et des olives noires ça marche. Là on va passer à la deuxième recette bien sûr. Et maintenant le deuxième plat. Alors comme vous voyez اش غنديرو ce qu'on appelle غياتيه. كيفاش هذه واحد لا بتيت غوسيت جايه من المنطقه ديال غياته اللي في الشرق ديال المغرب. داكور. الوغ سكون فا فيغ شوينه مطيشه وفلفله، تنزيدو معاها فلفله حاره، هي نورمالمون تتكون حاره بزاف، ولكن بوغ ايفيتي ان الناس اللي ما تاكلش الحر بزاف و بوفي فيغ فلفله حلوه ولا مخلطه. انا داكشي اللي درت دابا. الوغ سكو جو برون هادو كاملين. داكور. تنزيد عليهم بيان سور كمون ويبزار. داكور. تندير لهم بحال هكا. الوغ اوليو د الخل اللي كما درنا في الاول تنستعملو هنا الحامض مرقد والثومه مقطعه صغيره بزاف، سينو الا بغيتو حكوها كاريمون. الوغ وشويجه ديال الزيت بلديه كوم سا. Alors, et on commence encore une fois de la même manière. On commence le même travail. حتى تطحن كاملة. داكور. كلها خصها تطحن تتولي معروكة زوينة بحال بهاد الطريقة هادي. وتنزيدو عليها الربيع بيان سور. قزبور ومعدنوس. الوغ وتنبقاو خدامين عليها بحال هكا. جوسكا سكوني ليطا فينال اللي غنوريه لكم توتالور. هي راه واخا تتبان فيها بزاف ديال الخدمه، ولكن راه ما ان بخون كو كيلكو مينوت، فهمتيني، 2-3 دقائق ماكسيموم تتولي مصاوبه معروكه مزيان. لو طون كو ميم لي زانغريديون تنقد، فهمتيني، نميلونجيهم كاملين وتيدو سا دوفيان هوموجين. الوغ جوست لو طون بيان سور اللي نرجعوها بحال هكا. هي عاده راه تتكون حاره، فهمتيني، في الشرق المغرب لانهم معروفين بالحرور، تياكلوا الحر بزاف، ولكن حنا درنا هي شويه الحر. اوسي فو نفولي با دير فلفله حلوه. دونك كون فو فوايي روغاردي ليطا ديالها شي كيفاش تتولي بحال هكا. وغنبريزونطيو فو لا بريزونطي اونكور اون فوا دو لا ميم مانيير كو اللي درتو توتالور الزيتون بحال كوم فو لافي فو. الوغ لان دي فوا سكي سباس سي كو تنحطو لي بلا ما تنعرفوش شنو غنديرو معاهم. هادو سي دي بتيت غوسيت، سي دي بتي زاستوس ديال دو غران مير سي فو فولي، اللي معروفين في بعض المناطق في المغرب، ماشي في المغرب كامله. راه تجي بيزار انها تخدم هكا، ولكن راه فريمون كون فو لا غوتي لي تري ديليسيوز. اي او فينال كوم فو فويي ها هو les deux accompagnements ديالنا، les deux assortissements si vous voulez magnifique. تاكلوهم بالصحة والعافية والهنا والشفاء ان شاء الله. Déjà je voulais juste vous prévenir, je vous invite vraiment à faire like et à vous abonner pour avoir d'autres idées. هاد اليامات هادي مع انا خدام ميم en confinement انا خدام، donc juste le temps de préparer des trucs comme ça. Mais inchallah في le week-end vous allez voir, il y aurait beaucoup de choses à faire, Inch'Allah. ما غتقنطوا شي معايا بإذن الله. Alors je vous souhaite une excellente soirée, merci, au revoir.